السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباشرة من محلكم هميزة فتيحة عين السبع، كنجدو لكم الترحاب ب live جديد. solde رمضان مازال متوفر ان شاء الله من دابا ان شاء الله حتى لاخر رمضان. live جديد، سلعه جديده، promotion جديده. live اليوم ان شاء الله صراحة live خيالي. اليوم غنتهلاو في السيدات اللي كيبغيو l'organisation ديال la cuisine، السيدات اللي كيبغيو ينظموا الكوزينة ديالهم. اليوم غنتهلاو فيكم. كلشي يعرف اننا كنا دخلنا لكم هاد la gamme Fully Life وكنبيعوها بارخص ثمن في المغرب، وكنبيعوها شي كاين des articles اللي رخص من الثمن اللي في تركيا، وقلبوا وتساراو مع راساتكم. واليوم ولله الحمد دخلوا لكم des boîtes ديال l'organisation ديال الثلاجة خياليين صراحه، كيخدموا الثلاجه، كيخدموا حتى ال placard et cetera، خياليين وغيكونوا صراحة qualité زوينه. واول مرة غتسمعوا هاد الثمن في المغرب، لان هاد les boîtes هادو اولا هاد les ديال l'organisation ما كتلقاوش في كاع المحلات، ولا لقيتوهم كتلقاوهم ثمن خيالي جدا وثمن غالي. هميزة فتيحة وفرات لكم هاد السلعة بواحد الثمن رائع جدا، اول مرة غتسمعوه في المغرب. donc اي وحده عندها ثلاجه او عندها البلاكار مرون كنصحها تجي تاخذهم بهذا الثمن زوين وتستافد منهم وت organiser شغلها. كاين بزاف الجديد اليوم صراحه، كاين العصارات دخل فيهم الجديد، les hachoirs، كاين البراد، كاين ال bouilloire، كاين العصارات الليمون، كلشي الحمد لله كاين بزاف الجديد واثمنه خيالية جدا. مرحبا بكم. اول article غنبداو به ال live ديالنا وهو هذا ال blender، هذا ال blender ديال la marque Fissler اللي كاين عندنا حتى ال hachoir ديالها وكاين عندنا حتى العجانه ديالها. هاد la marque صراحة qualité مليحه، ما عمرها حشماتنا مع ال client. اليوم دخلت لكم ال blender فيها 5 vitesses، فيها ال ice crush inox، الكاس ديال الزاج كيجي معاها كاس ديال العطريه ديال الزاج، وكيجيو معاها التوشيات هادو ها هما، كيجيو معاها جوج ديال ال change au cas où خسروا لكم ولا شي حاجه. غير هادو بوحدهم كيديروا 13 درهم الوحده، غير هادو بوحدهم راه واحد 25 درهم هنايا. هاد ال blender هادي normalement الثمن ديالها 230 درهم، غتستافدوا منها عند هميزات فتيحه فقط ب 180 درهم، 3600 ريال. بشحال غتستافدوا من ال blender Fissler مليحة تبارك الله. ومازال كاين عندنا des blenders اخرين غنشوفوهم ان شاء الله كلشي ensemble في ال live. بقاو معنا وما تزابيوش وبارطاجيو معنا هذا ال live هذا باش يوصل لاكبر عدد ديال الناس. العجانه مولات 530 درهم مازال متوفرة عندنا، la marque Bonanna جيرماني. وبالنسبة للناس اللي كيسولونا ديما على العجانه بريطاني راه توفرات في المحل. هذه 7 ايترو كتجي فيها 1300 واط، فيها 10 ديال les vitesses، 3 ديال الريوسه. عجانه صراحة خيالية لا تناقش هذه العجانه هذه، والحمد لله هي نقدر نقول لكم اكثر عجانه طلبا عندنا في المحل. ما نقولش مبيعا لانها كتقادى بالزربه، ولكن طلبا ملي كتقادى الناس بزاف كيبغيوها صراحه. عجانه بريطاني مليحة. مرحبا بكم مباشرة من محلكم هميزة فتيحه عين السبع. donc كنفضل انا نبداو ب les boîtes ديال ال rangement لان صراحة عجبوني بزاف، واول ما استافد منهم هما مالين الدار داوهم اورغانيزاو بهم الثلاجة رائعين جدا. وغندوزو ان شاء الله السلعة ديال رمضان. جوج الحوايج غنذكروا بهم بالزربه. اول حاجة كنديروا la livraison للمغرب كامل، داخل كازا ب 20 درهم وخارج كازا ب 35 درهم. ثاني حاجة كنحلوا السيمانة كاملة ابتداء من السيمانة الجاية ان شاء الله، غنحلوا السيمانة كاملة حتى الجمعة، كنحلوا من 9 الصباح حتى 9 الليل. مرحبا بكم مباشرة من محلكم هميزات فتيحه عين السبع. شوفوا معايا تبارك الله التوشيه ديال البليكسيغلاس كدار في الثلاجة. عطيونا des j'aime، بارطاجيو معنا هذا ال live هذا، دعمونا عافاكم. normalement هادي كنا شحال هادي بعناها في المحل عندنا حنايا، كانت دخلت غالية صراحة، كتدخل السلعة من تركيا. هذه كاملة السلعة made in تركيا، مليحة تبارك الله. فيها هذه في الطول ديالها فيها 200 ملم، مليحة تبارك الله ديال الثلاجة. l'organisation كيف ما كتشوفوا في الصورة كانت كدير 50 درهم، اليوم دخلات فقط 30 درهم، 600 ريال، يعني واحد التخفيض ديال كنقولوا واحد 40%. بالنسبة لهذه اللي عالية ردوا معايا البال صراحة، هادشي كيبغي ال détail الاخوان، كنعتذر غادي نعطيهم وقتهم شوية، غناخذ لكم شوية من وقتكم. كاينه هذه حتى هي اللي كتجي طالعه عليها وكتجيب الغطا ديالها qualité. الاخوان هادشي ما تناقشوش، اللي غيجي للمحل غتكون عنده فرصة انه غيشوفهم live، sinon اللي بغى la livraison مرحبا به. هادو الثمن ديالها 60 درهم، كانت كدير 80 درهم، دابا الثمن ديالها فقط 60 درهم. كاين عندنا حتى هاد les modèles هادو، هادشي كامل نفس la marque. كاينه هاد الطويلة هادي اللي كدار حتى هي ال dessert اولا كدار البسكوي بحال ما هكا، الثمن ديالها فقط 45 درهم، هذه 900 ريال، رائعة جدا. كاين عندنا هذا الموديل هذا عجبني بزاف صراحه، فيه ثمن زوين، واللي عجبني فيه هو انه كتجي وحده فوق وحده كيف ما شفنا هنا، ممكن تجي وحده فوق وحده. الثمن ديالها فقط 35 درهم، donc 35 درهم. كاين هذا الموديل حتى هو فيه جوج ديال اليدين وغارق، الثمن ديالو فقط 28 درهم. كاين هذا الموديل حتى هو moyen، كاين 2 اطرو ونص، كيدير 23 درهم، رائع جدا. وعندنا واحد la boîte صراحة رائعة وخياليه جدا. شوفوا la boîte، اللهم بارك، ال qualité ديالها الاخوان. صراحة هاد السلعة هادي دخلناها للمحل وبقوة ال qualité وشحال زوينة كتباع لينا بلا live. دخلناها normalement ول البارح بلا live، الناس كياخذوا منها بالعدد، مليحة تبارك الله. عندنا هاد la boîte هادي كيتحلوا ليها اليدين من هنايا، فيها واحد الجليده تبارك الله ما كتنفش نهائيا، ما غتبغيش تحل ليا بيد وحده. فيها واحد الجليده هنايا ما كتنفش، باش كتحل ضروري دير لها واحد اللعيبة هنا ملي كتنفس، رائعة جدا ديال بليكسيغلاس. هذه كنظن كتهز واحد ايترو، الحاسب واحد ايترو، الثمن ديالها 35 درهم. normalement هذه كيوصل حتى ل 55 درهم، 60 درهم، فقط 35 درهم. مرحبا بكم. عندنا هذا ال pack حتى هو نفس la gamme، تخليكم جديد، made in تركيا، كيجي على ثلاثة برجيلات ديالو ديال البليكسيغلاس ديال السكر، النعناع واتاي. ها هما ديال اتاي، café، ديال السكر، رائعين جدا، الثمن ديالهم فقط 70 درهم. بالنسبة لهاد الشوافن هادو اولا الزيوفه ديال الكوزينه، راهم متوفرين بزاف ديال اللوينات والحمد لله disponibles، كاينين في الصفار، كاينين في الموف، كاينين في ال gris، بزاف اللوينات. الثمن ديالهم ثلاثة ديال الزيوفه فقط ب 15 درهم. يا سلام، ثلاثة ديال الزيوفه ب 15 درهم والجودة الاخوان. صراحة هادشي كامل made in تركيا، فيهم من 6 متر على 30 سنتيم، فيهم صراحة ال coton، يعني شي حاجة مليحه، ممكن نزيفوا بهم الكيسان. شوفوا تبارك الله قداش كتجي فيهم نص متر على 30 سنتيم، صراحة رائعة هاد السلعة هادي. باش نكون معكم صريح، هاد السلعة ان شاء الله غتوفر دابا واحد الاسبوع ولا اسبوعين وما تبقاش تعاود تدخل، لان بحال السلعة كنخدموا بها سيمانه، جوج سيمانات، باش يستافد منها ال client ديالنا اللي ديما كيبغي بحال هاد السلعة هادي. من بعد ما كندخلوهاش. اذا اللي مهتم بها يحاول يجي profiter فيها ويفوز بها. مرحبا بكم. كاين عندنا ال hachoir اللي مازال disponible. غنكملوا ان شاء الله هاد la partie هادي، غنكملوها ديال les boîtes فولي live et cetera ديال تركيا، وغندوزو ان شاء الله. بالنسبة للعصاره الوحش كتجي من la marque Luxus Original، الثمن ديالها فقط 220 درهم، 4400 ريال. كاين عندنا ال mixeur Fissler، فيه ال hachoir، فيه الضراب، فيه ال mixeur، فيه الغراف. هذا ال pack كامل الثمن ديالو فقط 3000 ريال. عجانه رائعة بومان جيرماني، فيها 6 ديال les vitesses، الثمن ديالها فقط 530 درهم، الثمن ديالها فقط 530 درهم، 10600 ريال. وارى ليا البرمة ومولاتي البرمه، اتقل برمه، ثقوا بيا، اتقل برمه دخلت عندنا المحل تبارك الله. بيد وحده بقيتي هازه واحد شوية تعييك، برمه ثقيلة تبارك الله، كتجي مضوبله من التحت، كتجي من la marque بومان الجيرماني. وغنعاود ناكد لكم المميزات ديال هذه البرمة هو انها كاملة inox، حتى هاد اللعيبة inox. شوفوا vis واحد ما فيهاش، يعني من ناحية الصدى ما غتخافوا ما حتى شي حاجه، لان البرمة اللي كيكون فيها هنا vis كاين ممكن انها تصدي او ال vis يخسر. هذه ما فيهاش نهائيا les vis. اليد ديالها تبارك الله كاملة inox، شوفوا لي la finition، وثقيله تبارك الله، رائعة جدا، 100% inox، خياليه، كتجي من la marque بومان الجيرماني. عندنا غير في 8 ايترو، ولكن المفاجاة هو ان هذه اللي في 8 ايترو ملي ما متوفرينش في القياسات الاخرين درنا لكم فيها ثمن رائع جدا، عوض 350 نزلنا لكم ل 250 درهم، 5000 ريال. البرما inox بومان جيرماني وثقيله تبارك الله، مليحه، couscoussière رائعة جدا. بالنسبة لل blender من la marque Fissler، فيها 1000 واط، كاس ديال الزاج وكاس العطريه ديال الزاج، فيها جوج ديال ال change، فقط 180 درهم، وجي profiter فيها. هذه صراحة داخله في la promotion ديال رمضان، لان هاد ال blender اللي مشيتو غير رمضان اللي فات راه كانت كتباع عندنا ب 220 درهم، ودابا حاليا في اسواق واصله حتى ل 230، وحنا دايرين لها فقط 180 درهم، 3600 ريال، رائع جدا. les hachoirs عندنا بزاف ديال les hachoirs، غنجيو لهم ان شاء الله، ولكن ال hachoir حاليا الاكثر مبيعا عندنا في المحل والاكثر طلبا هي hachoir Food. hachoir Food المميزات ديالها فيها كاس inox، كاين عندنا في جوج ايترو، في 3 ايترو. فيها جوج ديال les vitesses، الموتور كبير تبارك الله inox، وفيها 1200 واط. ها الاخوان، 3 اترو فيها 1200 واط، راه ما شاء الله موتور فيها خيالي جدا. كيجيو مع 6 ديال المواس، والرائع في هاد ال hachoir شنو هو؟ هو الثمن ديالها. 6 ديال المواس، 1000 واط، كاس 3 اترو، موتور inox، هي inox. هادشي كامل الاخوان غتستافدوا منه عند هميزه فتيحه فقط ب 3000 ريال، 150 درهم. hachoir مليحة صراحه، كنصح بها الناس لانها عملية بزاف. بالنسبة للمقالي ديال البغرير وديال les crêpes، كاين الحمد لله la marque بريطانيا عاودت دخلات. كما كنقول لكم ديما راه عندنا ديال la Macom، عندنا هادو اللي خفاف ديال la Macom، هذه اللي كتجي كبيرة كاع ومعاها les accessoires والمسائل، الثمن ديالها فقط 55 درهم. هذه راه كدير فقط، هذه كدير غير 30 درهم هذه. ولكن ما يمكنش نقارنوا ما بين هادو اللي ما فيهمش inox اللور وهادو. المميزات صراحة ديال هاد المقله بريطاني هي انها كتجي من اللور en inox، يعني كتفرق العافيه، مليحة تبارك الله. normalement كانت عندنا هذه كدير 70 درهم، اليوم دخلنا لكم حتى الكبيرة كدير 80 درهم. donc كاينه هذه ال moyenne كدير 70 درهم en granit، كتجي معها هاد spatule هذه مليحة تبارك الله. كاين عندنا في بزاف اللوينات، ها هي كاينه في ال grenat، كاينه في الكحل، وكاينه هاد الكبيرة الثمن ديالها فقط 80 درهم هذه الكبيره. وكاين عندنا هاد ال moyenne 70 درهم والكبيرة 80 درهم. غير هو الاخوان راه مقله، واش من مقلة رائعة جدا صراحه، ما يمكنش ما تصدقش لك البغريره في هذه، ما يمكنش، impossible البغريره ما تصدقش لك في هذه. مرحبا بكم. واللي بغى ديال الطيفال، كاين عندنا هاد ال crêpière ديال الطيفال، حتى هي فيها inox من اللور، والثمن ديالها فقط 60 درهم. هذه الكبيرة النمرة 25، الثمن ديالها فقط 60 درهم. اللي بغى غرانيت قدها الثمن ديالها 80 درهم، واللي moyenne الثمن ديالها 70 درهم. اذا مرحبا بكم، جيو profitez في هاد السلعه، صراحة كندخلوها في رمضان، كنبغوكم تستافدوا منها لانها سلعه مليحة. اخوان باش تكونوا متفقين في واحد القضيه، ميزات فاتحة ما كنوفروش لكم غير سلعه صافي الثمن رخيص وصافي. مرارا وتكرارا قلنا ان هاد المقلات راه كاينين جوج ب 60 درهم وبعناهم، ولكن المقلات ديال الله يحسن العوان. كنحاولوا نلعبوا لكم على la qualité طالعه والثمن نازل صراحه، باش ديو شي حاجة اللي تستاهل وتكون بثمن خيالي جدا. هاد المقلات راه كيوصلوا حتى ل 120 درهم هادو، وكنبيعوا لكم حنا غير ب 70 درهم. مرحبا. واللي بغى هاد المقلات تقال تقال، لا ما بغاك شوف قداش في الغلظ، كيجيو حتى هما من la marque بريطاني made in تركيا، رائعين وتقال تبارك الله. الثمن ديال هذه 110 درهم. اللي بغى ال moyenne الثمن ديالها 120 درهم، والكبيرة كاع النمرة 26 الثمن ديالها 130 درهم. ولكن اللي غيجي للمحل واللي غيهز هاد المقله غيعرف بحقها وغيعرف انها الثمن ديالها رخيص بزاف مقارنة مع الجودة ديالها، الثمن ديالها رخيص بزاف. اذا مرحبا بكم. بالنسبة la table كنظن انها واضحه. بقات هي l'aspirateur، نقول لكم انها مازال متوفرة والثمن ديالها 370 درهم من la marque Prima Cuisine، ماركة ايطالية مليحة تبارك الله. aspirateur technologie جديده، الكابي ديالها فيها 4 متر وكت aspirer مزيان تبارك الله. مرحبا بكم. بالنسبة لهاد les boîtes ديال الثلاجة رائعين جدا، راهم توفروا. هاد الكبيرة الثمن ديالها 60 درهم، هذه كتوصل حتى ل 90 درهم في الاسواق. هذه الثمن ديالها 30 درهم عوض 1000 ريال. هذه 45 درهم عوض 60 درهم. هذه 35 درهم عوض 60 درهم، كتحط وحده فوق وحده كتجي واعره. هذه الثمن ديالها 28 درهم، وهذه الثمن ديالها 23 درهم، وهاد la boîte الثمن ديالها 35 درهم. les boîtes ملاح تبارك الله، كيجيو رائعين بحال هكا، كيتحطوا normalement في la cuisine، كتجي وحده فوق وحده، تحطوا فيهم اللوز، الكركاع اولا، المهم بزاف الاستعمالات ديالهم رائعين صراحه. ال qualité ديالهم الاخوان مليحة تبارك الله، اللي غيديهم عمرو ما غيندم عليهم. كيجيو واعرين في الكوزينة وكيديروا كي organiser في الثلاجه، كيديروا واحد l'organisation رائعة وخياليه. بالنسبة les boîtes فولي لايف راهم مازال متوفرين عندنا. كاين عندنا هذا ال pack هذا فيه ثلاثه، الثمن ديالو 35 درهم. هذا القياس هذا اللي فيه coulisse كيدير 64 درهم، ال moyenne 3 ب 60 درهم، هذه 4 ب 60 درهم، ال moyenne 3 ب 60 درهم. وهاد الكبيرة اللي كياخذوها الناس وحده ب 1000 ريال، كنعطيوكم حنا جوج ب 1000 ريال. سولوا على راسكم الاخوان هذه شحال كتباع في الاسواق، لقيتها وحده ب 1000 ريال، كنعطيوكم جوج ب 1000 ريال. مرحبا بكم. كاين عندنا بزاف ديال les packs صراحه. هذه 3 ب 50 درهم، هاد الطويلة هذه الكبيرة اللي كتهز 3 ايترو وربع كنبيع لكم جوج ب 50 درهم. كاين عندنا هذه حتى هي 4 ب 50 درهم اللي كتهز normalement ايترو وربع. donc بزاف ديال les modèles متوفرين. مرحبا بكم، جو profitez فيهم. وما تنساوش لينا الزيف. او لا هاد ال papier هذا اللي كيخدم normalement المواعن وكيخدم حتى اليدين، كنبيع لكم ثلاثه، ها هما ثلاثة ب 15 درهم، رائعين صراحه، made in تركيا. الغراف السيليكون اللي كيتجمع دخل لكم من جديد والثمن ديالو فقط 300 ريال، راه توفر من جديد، السطل ما كاينش، مقطوع صراحه. عندنا هاد ال bol هادي حتى هي Fully Life، كتهز 7 ايترو، هادي كتهز 5 ايترو اعتذر، الثمن ديالها 23 درهم. الشبيكه اللي كتجي مع assorti، الثمن ديالها حتى هي 23 درهم. عندنا هاد اللعيبة ديال المواعن، الشبكة ديال المواعن كدير الصراحة 30 درهم. عندنا هاد الدواز على ثلاثه، الثمن ديالو 10 دراهم. هاد السلعة الاخوان راه ماشي بحال السلعة العاديه، هاد السلعة كاملة اللي كنبيعو دابا ديال تركيا. اما خليني من السلعة العادية السواقيه، راه بواطه قد قد الخلا كدير 13 درهم، راهي قد قد الخلا بواطه كدير 13 درهم. صراحة هذوك des boîtes ما يمكنش نقارنهم مع هادو. هذه سلعه زوينة وكتباع بثمن خيالي. l'avantage هو اننا كنبيعوها لكم بثمن رخيص بزاف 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 مقارنة مع السوق. donc مرحبا بكم، اللي بغى ال détail اكثر في هذا الشيء راه كاينه ديال العجينه، كاينين des boîtes كبار، كاينين les boîtes ديال الفريغو بحال ما هادو، ها هما حتى هما كيجيو من la marque بلاستار، هادو كيديروا في الفريغو. كي ديال السيليكون، كاين هادو هما ديال الزيتون كيديروا فقط 18 درهم، كيهزوا 2 ايطرو شي حاجه. كاين هاد السيري تا هو بلاستار ديال تركيا على 4، كيدير الثمن ديالو فقط 60 درهم. ممكن بزاف ديال التوشيات، هذه ديال الوليدات ها هي فيها معلقه وطبيسيل، حتى هي made in تركيا، الثمن ديالها فقط 18 درهم. كدير في ال parapharmacie هذه كدير شي كدا 30 درهم شحال لقيتها، حنا كنبيعوها فقط 18 درهم. نفس la marque، نفس ال fournisseur، غير هو من parapharmacie غتاخذها بكدا و30 درهم، عندنا حنا فقط ب 18 درهم. الزيادة الثمن ديالها فقط 20 درهم. ممكن ما يدار في هاد السلعة صراحه، جيو profitيو فيها. كاين هاد اللعيبة هي زوينة صراحه، هادي شحال بقينا بيناها ومازال متوفره. هادي حتى كتجي من la marque بلاستار، كتجي كاملة بالسيليكون من التحت. فيها هاد اللعيبة كتحل من هنايا ديال العجينه، هادي كتخلطوا فيها العجينه. كاين هاد الغطا اولا البيض هنا ملي كيدخل الضراب، وعندها الغطا ديالها، هذه كتخدم خمارة وكتخدم حتى تعجنوا فيها et cetera. الثمن ديالها فقط 40 درهم، مليحة بزاف صراحه. donc جولة على المحل، نشوفوا السلعة اللي توفرات جديده، نشوفوا السلعة اللي مازال فيها la promotion. ستة ديال الزلافات ب 60 درهم، ستة ديال الزلافات ب 60 درهم، ستة ديال الطباصل ب 60 درهم. مرحبا بكم. البريستيج الحمد لله ما نساوكش فيهم، ما كنساوش صراحه، وخاصة السلعة ديال فاس، لان هاد المبيخره كتعتبر من بين السلع حاليا الاكثر مبيعا عندنا في المحل نظرا للثمن ديالها. هميزات فتيحه كتبيع لكم هاد المبيخره رائعه، 100% نحاس، رجيله نحاس، كلشي نحاس، عوض 180 درهم شحال كانت فقط 120 درهم. وكاين ال pack اللي فيه مبيخره وجوج ديال les bonbonnières فقط 4000 ريال، دوزناه في ال live اللي فات. كاين عندنا هذه الثمن ديالها فقط 80 درهم. شوفوا ما شاء الله قداش، والله الا قداش وبلاش صراحه، باش نكون معكم صريح. شو قداش تبارك الله هاد ال bonbonnière، رجيله نحاس كاملة كريستال، حجيره كريستال، و80 درهم الاخوان، والله الا فابور. هاد السلعة هادي حاليا كنبيعوا لكم في المحل فابور، لان هذه كانت كدير 140 درهم، 150، دابا 80 درهم، 50% هرس دق دق. كاين عندنا توشيه كبيرة حتى هي، الثمن ديالها فقط 120 درهم. كاين عندنا هذا الموديل، الثمن ديالو فقط 110 درهم. كاين عندنا هادو argenté، الثمن ديالهم 50 درهم. وال live الجاي ان شاء الله عاد غندوي على هاد السلعة هادي، كيف ما كتشوفوا راه تقادات ما بقاتش فيها، غتوفر بعد غدا ان شاء الله. اذا ال live الجاي ديال نهار الاحد غيكون ان شاء الله مطرطق السلعة ديال فاس. مرحبا بكم. ولكن المعلومه المهمه في بريطاني هو ان ال bouilloire الكبير اللي سولتوني عليه بزاف ديال 130 درهم راه دخل، ديال 120 درهم مازال متوفر. كيجي en inox automatique في 1200 واط، في 1500 واط اعتذر، هذا ب 120 درهم. والكبير ديالو ديال 130 درهم راه عاود توفر، جيو profitيو فيه. وبالنسبة ديال الزاج راه توفر حتى في الاسود، الثمن ديالو دابا 140 درهم، كيجي ديال الزاج وفيه هاد la protection، صراحة مليح بزاف، كيجي من la marque بريطاني. اخوان هاد les bouilloires هادو راه ملاح تبارك الله. اللي متبع معنا اول مرة غيشوف live ديالنا، هاد les bouilloires هادو راهم كيجيو كاملين inox من الداخل، كاملين inox، كيطفاو اوتوماتيك، كيتسدوا من هنا، رائعين، on off من هنايا، كيطفى اوتوماتيك، يعني الا سخن الماء بوحدو كيطفى الضوء، كيتقطع automatiquement. الثمن ديال هاد الكبير الثمن ديالو فقط 130 درهم، فيهم 1500 واط وملاح تبارك الله. ملي كنقول فيهم 1500 واط يعني غتخوي الماء، غدير ال prise وغدير ليه on، عندك دقيقة 2 دقائق صافي كيسخن الماء، ما كاين لا تسنى لا والو. بالنسبة لل mixeur والضراب وهذا ال pack هذا كاين حتى في الكحل، الثمن ديالو فقط 150 درهم. والجديد اليوم الاخوان هو البراد البريطاني الثقيل، راه توفر في المحل في الذهبي، في ال argenté، في ال noir، في البرونز. مرحبا بكم. غنبداو لكم بهذا البريد رائع جدا. للاشاره، ان هذا البراد هذا راه ما فيش الصغير، كيجي فيه غير ال moyen والكبير. المميزات ديال هذا البراد الاخوان هو انه انيق بزاف صراحه، 100% inox، وكيجي مضوبل من التحت. لاحظوا معايا، كيجي مضوبل. هذا البراد normalement كيجي من la marque بريطاني، احسن qualité في السوق الاخوان. ال défaut ما تناقشوش عليه، ما كاينش نهائيا ال défaut. براد ثقيل وانيق جدا، رائع جدا صراحه. عندنا هاد الغطا ديالو الزوين فيه، كتجي فيه واحد العيبه هنايا باش كيتسد، يعني ما يطيحش لكم، واخا تكيو البراد بحال هكا ما كيطيحش، زوين بزاف. غندوزو لكم دابا الاثمنه. اعتذر، كاين عندنا هذا الصغير ديالو 130 درهم والكبير 150 درهم. هذا اللي بالبرونز، هذا اللي argenté، الصغير 130 درهم والكبير 150 درهم. normalement هذا ماشي الصغير، ال moyen، لان الصغير ما كاينش. بالنسبة للذهبي، الصغير او ال moyen كيدير 150 درهم والكبير كيدير 180 درهم. بالنسبة لل bronze وال noir، هذا 140 درهم والكبير 170 درهم، 140 درهم، 170 درهم. وغنعاود ناكد لكم واحد المعلومة الاخوان، ملي كنقولوا براد هذا moyen راه كنمشيو بالقياس. هذا راه فيه 0.9، يعني كيهز ايطرو، يعني 10 الكيسان. راه كاين براد ديال 6 كيهز 6 الكيسان، وكاين ديال 8 عاد ديال 10. اذا هذا راه ال moyen، حيت كاينين براد اخرين الصغير كيهز غير 6 الكيسان والثمن ديالو فقط 80 درهم. عندنا هذا البراد بريطاني. الفرق الاخوان ما بين هذا البراد وهذاك البراد هو ان الاخر القاع ديالو مضوبل وثقيل تبارك الله. نحطوا هذا حدا هذا باش الناس يعرفوا الجودة ويعرفوا الثمن. عندنا هذا، ها هو كيف ما كتشوفوا معايا، هذا النمرة 12، يعني هذا كيهز 12 الكاس، يعني ايترو او 4 ايترو او 200 ml. كاين عندنا هذا كيهز غير ايترو، يعني 900 ml. الفرق ما بين هذا البراد وهذا البراد، هذا البراد تبارك الله ثقيل، شوفوا اللهم بارك، وانيق بزاف صراحه. الثمن ديالو 150 درهم، ثمن رخيص جدا مقارنة مع الجودة ديالو، مليح اللهم بارك. بالنسبة لهادو راهم باقي متوفرين عندنا، حتى هما كيجيو من la marque بريطاني، la marque مليحة تبارك الله. كاين عندنا هاد الصغير، الثمن ديالو 120 درهم. الصغير الاخوان كيهز ايترو 0.8. ال moyen كيدير 140 درهم والكبير كيدير 160 درهم. الناس اللي بغات براد inox مليح وثقيل وثمنه زوين، اول حاجة زوينة في هذا البراد هو انه ثقيل، ثاني حاجة الجودة ديالو، ثالث حاجة هو اليد. ركزوا معايا مزيان في هذه المعلومه. براد اصيل غير ما بقاش اختي، ياك؟ براد اصيل ما بقاش. كاين براد اللي بحال ما هذا، جبناه حنا في المحل، بعناه ب 60 درهم. اول مميزة كاينه في هذا وما كايناش في الاخر هو ان اليد ديالو كتلقاوها غير طوله ومثنيه بحال ما هكا، بحال ما هذا. هو كتلقاو براد يدو بحال ما هذا الشكل هذا. هذوك براد الاخوان راه ما كيتناقشوش، ما كيتقارنوش مع هادو. هذا اليد ديالو تبارك الله هذه راها en inox، مليحة تبارك الله وبراد ثقيل. كاين عندنا الصغير ديالو ما بقاش، كاين عندنا اللي تابعو كيدير 70 درهم، هذا كيدير 70 درهم. وكاين عندنا هذا ال moyen كيدير فقط 80 درهم. وكاين الكبير كاع، شوفوا تبارك الله بالريت قداش، عوض 120 درهم كنبيعو فقط 90 درهم. donc كاين هذا كيدير 70 درهم، 80 درهم، 90 درهم، فيهم ثمن خيالي جدا صراحه. وديما ركزوا معايا على الجودة عافاكم، لان كاينه سلعه في السوق ما كنبغوش نجيبوها وقدروا نبيعوها غير ب 1000 ريال، براد غير نبيعوها غير ب 1000 ريال، ولكن ما يستاهلش هذيك 1000 ريال صراحه، ما يستاهلهاش. donc مرحبا بكم. بالنسبة للعصارات، كاين عندنا les blenders، عندنا كويسي ماكس حتى هي فيها 5 vitesse، فيها ال ice crusher كطحن الثلج، فيها كاس ديال العطريه ديال الثلج، الثمن ديالها فقط 180 درهم. بريطاني الثمن ديالها 200 درهم، حتى هي فيها ال ice crush. كاع الكيسان، لاحظوا معايا واحد المعلومه، كاع العصارات ديال الزجاج حنا كنجيبوهم في ice crush. علاش كنجيبو فيهم ال ice crush؟ لان اللي ما فيهاش ال ice crush ممكن يخسر لك الموتور، ممكن تهرس هاد اللعيبة بالثلج. هذه كطحن الثلج، كتبقى توركوا على هذه، وصراحة وعملية بزاف. اللي بغى inox مع كاس ديال العطريه، حتى هي الثمن ديالها فقط 230 درهم من la marque لوتوس. كاينه العصاره الوحش، الثمن ديالها 220 درهم. كاينه هاد العصاره ديال الدراوش اولا ديال الزوافريه، الثمن ديالها فقط 100 درهم، 99 درهم، فيها ثمن خيالي جدا. بانيني كتجي من la marque فيزلر، ماركة صراحة اوروبية، هاد la marque كتباع في l'Europe، مليحة تبارك الله، غرانيت من الداخل، رائعة جدا وخياليه. كاين عندنا في le rouge وكاين عندنا في ال noir. كاين هذه العصاره ديال الزجاج، الثمن ديالها فقط 150 درهم. كاملة inox من برا ومليحه، والثمن ديالها فقط 4000 ريال. الثمن ديالها فقط 4000 ريال. ما نقولش لكم حنا بانيني غرانيت، لا، بانيني غرانيت وفيها inox من برا. واش من ماركه؟ هاد الحوايج مهمين والناس ما كيردوش لهم البال، لان الجودة مع الثمن زوين هي الحاجة اللي كيقلب عليها كاع ال client، وهي الحاجة صراحة اللي كنحاول نوفر لكم في المحل. مرحبا بكم. عصارة ديال الليمون، هذه كتجي فيها واحد la bande en inox، كتجي من la marque بريطانيا الاخوان، هذه ماشي ماركة عاديه. الثمن ديالها 110 دراهم. مقارنة مع الجودة ديالها ومقارنة مع الثمن ديالها، راه فيها ثمن خيالي صراحه. كتجي من la marque بريطاني 110 درهم. ميزان رائع من la marque الي، الثمن ديالو فقط 60 درهم. عندنا les hachoirs مازال متوفرين حتى هما. كاينه هاد ال hachoir هادي 3 ايترو، فيها جوج الكيسان، كاس inox، كاس زاج. منتصر، نقرا هاد ال commentaire صراحة زوين، كتقول لك انا بعيدة وليت مدمنه على هميزات فاتحه. شرف لينا اختي، صراحة شرف لينا انك تكوني متبعانا، وشرف لينا ان كاع المتتبعين اللي كيتبعونا كل live يتبعونا ويهتموا بالسلعه ديالنا. ومرحبا بكم في اي وقيته، محلكم هذا صراحه، ونتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم. مرحبا. عندنا ال hachoir اللي فيها 1200 واط، 2 ايترو، الثمن ديالها فقط 140 درهم. كاينه hachoir فيزلر 2 ايترو، فيها 8 المواس، فيها 1000 واط، الثمن ديالها فقط 160 درهم. واللي فيها جوج كيسان و8 المواس وفيها 1000 واط، حتى هي الثمن ديالها فقط 180 درهم. مرحبا بكم. هادو les hachoirs. كاينين مقيلات واعرين صراحه، تقال تبارك الله، كيجيو من la marque بريطاني، ديال البايلا، ديال شوية الكفيته، شوية المسائل بحال ما هكا. 120 درهم الصغيره، اللي تابعها 130 درهم، والكبيرة كاع 140 درهم. ولكن الاخوان راه مقلات اللهم بارك، راه فيهم واحد البوا، مقلات تبارك الله غلاض وتقال تبارك الله صراحة ورائعين، وما كاينش شي واحد داها وقال شي كلمة خايبه. اي واحد داها كيجيب واحد اخر يديها. الحاجة الزوينة اللي كتعجبني صراحة في la marque بريطاني شنو هي؟ وهادشي كنلاحظو حنا في المحل، اللي كتعجبني بزاف la marque بريطاني، كنجيبو les bouilloires مثلا، جبناهم حطيناهم، ال client كيدي واحد ال bouilloire، كدوز واحد مده قصيره، كيجيب شي واحد من عائلته ولا من الاصدقاء ديالو، ولا شي client كتجيب للصديقات ديالها، كتقول لهم خذوه راه زوين. ملي ال client كيشكر السلعة صراحة كنزيدو نثيقوا فيها حنايا، وكنزيدو نوفروها بالعدد، وكنزيدو الحمد لله نخدموا عليها، وديما نوفروها لكم. la marque بريطاني، سواء les bouilloires ديالها، سواء الكوكوط ديالها اوتوماتيك، سواء العصاره ديالها، العطاريات ديالها، البانيني ديالها، البراد ديالها، اي حاجة صراحة مليحه. هادشي صراحة ما كينقصش من السلعة الاخرى، غير هو l'avantage بريطاني ما عمر شي article حشمنا، باش نكون معكم صريح. اذا مرحبا بكم. كاين عندنا حتى في les couscoussières غرانيت، كاين عندنا في 6 ايترو الثمن ديالها 300 درهم، وفي 9 ايترو الثمن ديالها 350 درهم. مرحبا بكم. بالنسبة لهاد العجانه، كتجي من la marque لا كوتشينا، فيها 1200 واط، فيها 7 ايترو، الثمن ديالها فقط 750 درهم. الثمن الاصلي ديال هذه 1200 درهم، حاليا 750 درهم. مرحبا بكم. مكانه زوينة بزاف صراحه، كاينه بزاف تلوينات، فقط 60 درهم. باقا غير في الدايرة المربع ديالها تسالات حاليا. donc مرحبا بكم مباشرة من محلكم هميزات فتيحه عين السبع. نكملوا la promotion ديالنا ونشوفوا شوية البريستيج الاخوان، شوية البريستيج. كاين عندنا هذا البلاطو هذا، ستة ديال les plateaux فقط ب 50 درهم. كاين عندنا هاد les plateaux واعرين صراحة على جوج، رائعين جدا. شوفوا اللهم بارك la finition، جوج ديال les plateaux الاخوان هادو بليدين ديالهم، الثمن ديالهم فقط 150 درهم. كاين حتى في هاد الزواقه جوج فقط 150 درهم. normalement واحد كيدير 140 درهم، حنا كنبيعوا لكم جوج 150 درهم، يعني كتستافدوا من الثاني فقط بواحد 10 دراهم، ثمن خيالي جدا. ها هو واحد محلول تبارك الله، شوف كيفاش مدير الاخوان la finition ديالو. هذا راه الثمن ديالو فقط 90 درهم، هذا رائع جدا، عوض 130 درهم فقط 90 درهم. مرحبا بكم. كاين عندنا الطبسيل على 7، 7 pièces، الثمن ديالو فقط 100 درهم. حتى هذا الموديل حتى هو الثمن ديالو فقط 100 درهم، فيه 6 ديال الطباسل وطبسيل كبير، الثمن ديالو فقط 100 درهم. كاين بزاف د الزواقات. فراقه بريستيج، الثمن ديالو فقط 30 درهم. عندنا ال pot gâteau صراحة حتى هي كان عليها اقبال كبير بزاف مؤخرا نظرا للثمن الرائع اللي درنا ليها. كتجي هاد اللعيبة ديالها ديال الزاج، وكيجي هاد الغطاء ديال البليكسيغلاس، واعرة بزاف صراحة. هاد ال porte-gâteau عوض 70 درهم نزلنا لكم 1000 ريال، 50 درهم دابا. هاد ال porte-gâteau 1000 ريال، زوينة بزاف صراحه، 50 درهم. جيو profitيو فيها. الصينيات ديال فاس هما متوفرين كما قلنا، ما غندوش عليهم حتى ال live الجاي ان شاء الله، لان جاي السلعة الجديدة غتكون ان شاء الله السلعة ديال فاس، سواء الكريستال سواء البيردات، عاد ان شاء الله غنشوفوها ensemble. ومرحبا بكم. كاين عندنا هاد التويشيه هادي داخله في البريستيج، فيها ثلاثة القرعات بالسيبوره ديالهم، الثمن ديالهم فقط 160 درهم. قرعات كبار صراحة زوينين بزاف. جوج طويجنات بحال ما هادو فقط 50 درهم، رائعين جدا. كاين عندنا هاد les plateaux مازال متوفرين، هاد les plateaux باقا متوفرين وبكثره. عندنا هذا الثمن ديالو 60 درهم، كيجيب لي الديال ديالو بالرجيلات ديالو، ال moyen 80 درهم، والكبير الثمن ديالو فقط 100 درهم. وللاشاره ان هاد الكبير راه كيهز 12 الكاس وبراد، 12 الكاس وبراد صراحة وخيالي جدا. مرحبا بكم. Les plateaux مراية بقاو عندنا غير ديال هادو ديال 100 درهم، زوينين بزاف، كيهزو 12 الكاس وبراد. كاينين بزاف الزواقات في المستطيل وفي هذا، كيهزو 12 الكاس وبراد، الثمن ديالهم فقط 100 درهم. عندنا هاد les plateaux مازال disponibles، واعر بزاف صراحة هاد البلاطو هذا، مليح تبارك الله الاخوان. صراحة اي واحد بغى بلاطو ما يصديش ليه، يصبر ليه، كنصحو بهذا. جينا الصينية الذهبية كلها واو غادي نتبرعوا ما كراش. الصينية الذهبية كلها اختي راه كاينه، كنظن كاينه في النمرة 45 وفي النمرة 50، ذهبية كاملة راه كاينه في stock النمرة 45 وكاينه في النمرة 50. تواصلي مع اختي ان شاء الله وتشوفها معاك. مرحبا. كاين عندنا هذا البلاطو هذا الثمن ديالو 130 درهم، كيهز 12 الكاس وبراد، وكنصح به الناس اللي بغاو بلاطو يصبر ليهم ما يصديش. كاين الكبير ديالو الثمن ديالو 170 درهم. بلاطوات ملاح تبارك الله وقريبا غيتسالاو. مرحبا بكم. جولة خفيفة على الكيسان. يا سلام على كاس زمان ويا سلام على ثمن كاس زمان، مليح تبارك الله، finition ديالو ما تناقشوش عليها، رائع صراحة الكاس زمان، اللهم بارك. شوفوا la finition رائع جدا صراحة واعر. كيجيو جوج باندات ذهبيين. normalement كاس زمان الناس كياخذوا ستة ديال الكيسان بحال ما هادو كياخذوهم ب 80 درهم، حنا كنبيعو لكم ستة الكيسان فقط ب 55 درهم، ستة ديال الكيسان ب 55 درهم. واللي خدا الطابلو كامل فيه 12 الكاس فقط ب 100 درهم. حاليا كنقول 100 درهم حاليا في هذا ال stock اللي كاين، ملي غيتقاد هذا ال stock راه هذا الكاس غيولي ب 120 درهم. المهم اللهم اني بلغت. كاس الثمن ديالو كبير تبارك الله، والثمن ديالو فقط 60 درهم. 12 الكاس، 12 الكاس بحال ما هذا فقط 60 درهم، 12 الكاس بحال ما هذا فقط 60 درهم، 12 الكاس بحال ما هذا خميسه حتى هو فقط 60 درهم، رائع جدا صراحه. عندنا كاس محبوب الجماهير ها هو الثمن ديالو 85 درهم، باندا في الذهبي، وكاين عندنا باندا في ال argenté فقط 85 درهم. عندنا هذا الكاس هذا 90 درهم، رائع جدا صراحه. هذا الكاس حتى هو في ال noir وفي ال blanc الثمن ديالو فقط 60 درهم. عندنا هذا الكاس ريشه الثمن ديالو 65 درهم، حتى هو زوين بزاف صراحه. الكيسان متوفرين بزاف وفيهم ثمن خيالي جدا زوين، حاولوا تبروفيتيو فيهم. اذا مباشرة من محلكم هميزات فتيحه عين السبع، براد 70 درهم، 80 درهم، 90 درهم، hachoir فيها 1200 واط، فيها 6 ديال المواس، la bol هاد ال bol ديالها inox وال moteur inox، وفيها 6 ديال المواس. 3 ايترو كدير 150 درهم، وجوج ايترو كدير فقط 140 درهم. 6 ديال الزليفات فقط ب 20 درهم، 6 ديال الطباصل ب 20 درهم، 6 ديال الطباصل ب 20 درهم، 6 ديال الزلافات بحال هادو ب 20 درهم، طبسيل نمره 45 ب 70 درهم، 6 ديال الطباصل بحال ما هادو نمره 22 فقط ب 50 درهم، رائعين جدا. 6 بحال ما هادو فقط ب 50 درهم، 6 بحال ما هادو ب 50 درهم، 6 ب 50 درهم، 6 ب 50 درهم. اللي بغى هاد الكبار 3 ب 60 درهم، النمرة 30 او 28 3 ب 60 درهم. عندنا هاد ال série الثمن ديالو فقط 1000 ريال. عندنا هاد ال pack رائع جدا صراحه. وبالنسبة للناس اللي بغاو pack ديال الحريره راه كنجيبوا لكم سوبيره مليحة وكبيره تبارك الله، كتجيب بالغراف بالمغرفه ديالها، سوبيره كبيرة تبارك الله الاخوان، شوفوا اللهم بارك قداش. donc يجيو معاه 6 ديال الزليف، الثمن ديالها فقط 100 درهم. واللي بغى السوبيره بوحدها الثمن ديالها كدير 70 درهم. مرحبا. عندنا هاد la boîte prestige الثمن ديالها فقط 1000 ريال، 50 درهم. فراقه رائعة 60 درهم، 60 درهم. donc مرحبا بكم مباشرة من محلكم هميزات فتيحه عين السبع. نختم لكم بهاد الطبيصلات الصغار اللي كنبيع لكم 10 ديال سلو، 10 ب 600 ريال، 10 ب 600، هادو 10 ب 700. عندنا هاد الغراف هذا تا هو كنبيعو لكم 5 ب 45 درهم، هذا ديال الغراف ديال القهوة et cetera. عندنا توشيه هادي 25 درهم، جوج 50 درهم، كاينه بزاف د الزواقات. اذا مباشرة من محلكم هميزات فتيحه عين السبع، من اهم الحوايج اللي دازوا في هذا ال live واللي فيهم promotion زوينة. هما هاد les boîtes هادو ديال l'organisation ديال الثلاجه، رائعين جدا وفيهم ثمن زوين. العجانه 530 درهم مازال متوفره، البرمة ديال 5000 ريال مازال متوفره، والجديد في ال blender فيها ال ice crush 5 ديال les vitesses فقط 180 درهم. مرحبا بكم، جيو profitez صراحة في هذه السلعه، راه فيها ثمن خيالي جدا. surtout هاد les boîtes غنعاود ندوي عليهم لانهم رائعين جدا صراحه، واعرين واعرين. شوفوا تبارك الله كيفاش كيقادوا الكوزينه، كل حاجة متوله في بلاصتها، كل حاجة مقاده في بلاصتها. وصراحة المهم واحد 200 درهم اولا 250 درهم تقدر تقاد لكم الثلاجة وتولي رائعة جدا. اذا كنتم مباشرة من محلكم ميزات فتيحه عين السبع، ودمتم في رعاية الله. partagez ال live مع الحباب ديالكم. حنا كنتواجدوا في عين السبع في الدار البيضاء، حدا التكوين المهني وحدا الحديقة ديال الحيوانات. la livraison كنديروها للمغرب كامل، داخل كازا ب 20 درهم وخارج كازا ب 35 درهم. العيون، بوجدور، الجنوب، la livraison ب 60 درهم. مرحبا.